السلام عليكم الاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ نتمنىكم تكونوا بخير وبخير. سمحوا لي راه تعطلت عليكم، مبقيتش نحط مده راكم تدخلوا الفيديوهات وتشوفوني من وقتاش ما بقيتش حطيت. ودابا درت واحد الكسكسو ديال البلبوله، بغيت ندير واحد الكسكسو ديال البلبوله وبغيت نشاركو معكم البنات. وعرفتي الكسكسو درتو سميتها هذيك شكانبه بالتقليه، كنت نقولها الكرشه، كاين تيقول الكرشه، كاين تيقول شكانبه، كيقول التقليه. هو بغيت نديرو التقليه والبلبوله. تصادقتو عند واحد الجاره ديالي وعجبني، وقلت اليوم ضروري نديرو. هانتوما ما حتىش سمحوا لي ما درتش، ما وريتكمش ملي غسلت هذيك التقليه، ملي غسلت هذيك الكرشه، ملي غسلتها ما وريتكمش. دابا يلاه درتها طابت بوحديتها هكا شوية، ايوا هادشي نسيت التقليه. درت معاها الرقامه ديالها، راكم عارفين البزار، سكينجبير، خرقوم عواد، هذا درت شوية زيت العود، مطيشه البصله ديالها في الاول. ودابا عاد غندير هاد الخضيره الاولى، راكم عارفين الخضرة، الخيزو، القرعة، هذاك اللفت فهمتي كيشدوا الطياب شي شوية. غنسبقهم هما الاولين ان شاء الله. هذا لي الشو، ها هي غندير هذه، بغيت غير نشاركها معاكم. انا ما عمرني ما كليت انايا بسكانبه تقليه، والله ما عمرني ما كليتها، الكلمة اللي ذقتها عجبتني وقلت انا نجربها. هاي دابا يا صافي ان شاء الله غنسد عليها وغنوريكم البلبوله كيفاش درت ليها. عاد نخلي نسد عليها بعدا كندير باش ندير الفوار. ها نتوما نسيت صراحة ما قلتوش لكم حتى هو، ها هو درتو مع الخضيره. ها هو دابا صافي غنسد عليه، نخليه يطيب شي شوية مع بعضياتهم، وغندير الكسكاس ديال الكوكو ان شاء الله. ها نتوما البنات، ها هي دابا هذيك البلبوله غسلتها ثلاثة المرات هكاك، تنعمر الماء مزيان، تنعمر ونخويها، تنعمر الماء مزيان ونخوي، فهمتي. والبلبوله الغليظة ها هي تنخوي مزيان وسقطرتها ودرتها فيها القصريه، ومرة مرة كديري ليها هكا بحال هكا باش تنشف، باش تشرب، فهمتيني، باش تشرب مرة مرة. دابا صافي ها هي نشفات الشيا. من بعد دابا يلاه درت واحد شوية الزيت في يدي شوية ودهنتو عليها هكايا هكا كلها شوية، هي راه ما لاصقاش، غير درت واحد شوية الزيت. وها الكاس اللي غندير فيها دابا، ملي غنديرها تفور وديك الساعة نوريكم الطريقة الثانية ان شاء الله. يلا هانتي دابا هو فار مزيان، الفوره الاولى هادي ديالو فار مزيان، شوف فار مزيان. دابا يا غنشدو، هانتوما غتشوفو غنخوي فيه الماء طايب من الفوق، غنخوي فيه. هانتوما دابا حطيتو فوق القصريه، غنرش فيه شوية الملحة، فهمتيني، شوية الملحة هكا، وغنشد الماء طايب خارجه السبوله ديالو. شتي ها هو خارجه السبوله ديالو، خارجه السبوله ديالو، وغنشد وغنبقى نخوي هكا عليه، فهمتي. كتخوي عليه الماء طايب، خوي عليها هادي الشي ملي كتحطيه كتخوي عليها الماء طايب. شوف شتي هادي مقراج، خوي عليها وعاد نخلوها تسقطر مزيان وردوها تفور عاوتاني. شوف دابا غتبقى تتسقطر مزيان، فهمتي، غتبقى تتسقطر مزيان وغنوريكم كيفاش. ها نتوما دابا ها هو هاد البلبوله اللي خوينا فيها الماء طايب، خوينا فيها حتى تسقطرات، خليتها حطيتها فوق واحد سميتو حتى تسقطر الكسكاس. عاد غنخويها دابا في القصريه ونحلها. نحلها بالعاشق. يلا هانتوما معايا. دابا نتوما شوفوا ملي حطيناها هي كتحل فيها الوالدة. الماء طايب. خوينا فيها الماء طايب. راكم شفتوني كيفاش درت في اللي الفرفوره الاولى شادها شافوني، هذا وريتها ليهم. دابا ملي شافوني ملي خويت الماء طايب وخليتها تتقطرات، ودابا عاد طلقتها الوالدة في القصريه هي هكا كتحل فيها. دابا هذه راه التفويره الثانية اللي غنبداو تنخدموا فيها دابا. انا خويله شوية الزيت. راه ما درت لا في كاس لا في والو، تنخوي من القرعة. الناس رهيبة. غنشارك معكم هاد السيزه ديال البلبوله، هاد الشهيوه ديال البلبوله عجباتني وبغيت نشاركها معكم. تجي السفه زوينة امي صح. كتجي السفه البلبوله نيت راه زوينة وفيها. دابا هاهي تبقى خويا دير الكسكاس، الكسكاس دابا باش نديرو التفويره الثانية. دابا نتوما معانا حتى نكملو. هاهي دابا قطع، دابا تكمل نحطها عاوتاني ونوريكم. هادي التفويره الثانية اللي هذيك ملي حبطنا التفويره الاولى درنا فيها الماء طايب وتسقطرات راكم شفتوا، وعاود درنا التفويره تفارد. دابا هادي الثانية ماشي سميتها. ها هي هي غدير فيها واحد شوية ملحة، شوية درت قبيل واحد شوية. حتى كترش فيها برشيشه خفيفة. كتشد السخونيه هي. هيا غنبقى تحلها وانا معاكم. هيا زادت عاوتاني رشه اخرى، هيا زادت رشه اخرى هكا. كانت غادي كتحل فيها كل ما شربت. انا باقا نعاودو ليها تفويره تفور عاوتاني باش هي خاصها طيب مزيان، وداك الماء اللي طايب عاونها، فهمتوا البنات؟ داك الماء عاونها حيتاش طيب اللي خويناه فيها طيب في الكسكاس، عاونها تطيب دغيا زعما بلا ما نبقاو نديرو في دوك 4 طفار ولا 5 ولا هادي بلا طيب، يعني كيعاون هذاك الماء طيب. دابا هانتي حليت الكوكوط، غندير فيها القريعه هذه في التفويره الثالثة باش كاع ما درتهاش من الاول من ديك الثانية وداكشي باش راكم عارفين القرعة دغيا كطيب. وهاد القريعه الخضراء هي مغسولين مزيان ودرناهم. درت هذا حتى هو عاد درتو. هانتو الفليفلات هذا دابا غندير التفويره الثالثة، التفويره الاخرى صافي، الاخرى اللي غنديرها وغنغطيها من هنا حتى تفور. انا بما دارت شوية كوكوط، دارت شي شوية وندير الكسكاس. هانتي هو مع هو دابا درتو الاخراني صافي اللي غطيتو، ان شاء الله يفور مزيان ملي نسقيو هانتوما معانا. ها هي دابا صافي راه حيدت سميتها حليتها صافي، طابت خضيره مريقه خاطره. ها هو سميتو الكسكسو، كسكسيته الاخرى ها هي صافي. دابا غنقلبها في القصريه باش نزكيها. يا هانتوما الاخوات حنا سقينا هاد القصيريه ديال البلبوله. ها هي فيها داك التقليه، ديك شكالبه كنقولوا الكرشه، كل سميتو. ها هي جات تبارك الله بشغل يديكم ما شاء الله، زوينة. ها هي، سمحوا لينا اللي كتوحم ولا شي حاجة تسمح لينا على هذا الفيديو. ها هي بالصحة والراحة، ونتمنىكم تشجعونا وتديروا لنا واحد التعاليق ديالكم زوينين بحالكم. يلا نتمنىكم تكونوا على خير وبخير.